اريد اسالك عن قصيده هذا الغريب منين؟ هذه القصيده يعني قبل كانها بدايه العزاء الحقيقي للامام الكاظم سلام الله عليه. يعني هذه ربما تكون مبالغه يعني بهذا التوصيف، لكن فعلا لم يكتب عن الامام الكاظم بهذه الحميميه، بهذه العاطفه اللي قربتها من الناس مثل هذه المفرده. هذا الغريب بيها قصه هذه شو رايك؟ طبعا هذه انا نزلوها على اليوتيوب. هاي كنا في سوريا. نعم. واجى اخوي حج باسم، تحياتي الحج باسم الكربلاي رادود الكبير العملاق. اجى لسوريا لما كنا احنا في زمن الغربه وفي سوريا انا موجود. اجى ايام رجب. نعم. ايام رجب بدا من وفاه الامام الهادي واستمرت مجالسه الى وفاه السيده زينب، وبعدين وفاه الامام موسى بن جعفر سلام الله عليه. نعم. الاخ حج باسم كان عنده شقه في سوريا وكانوا عياله معاه، وقعدنا بالبيت. طلب من عندي اكو قصيده قاريها هو الاستاذ جابر الكاظمي، قصيده ملمع مال قصيده يا ايها الاكبر تسقى من الكوثر. نعم. فقال اريد على هاي الطريقه بس بالشعبي. انا توجهت للامام موسى بن جعفر سلام الله عليه وطلبت منه ان يساعدنا على كتابه من سوريا. فبالحقيقه كانت بصمات الامام على القصيده، انا عقيدتي القصيده كانت عليها بصمات الامام موسى بن جعفر عليه الله، ولذلك تشوف القصيده توفقت وتخلدت الى يومنا هذا. في كل سنه تقرا نفس السنه كانت عليها بصمات الامام. انا راسا رسمت امام عيني حاله نعش الامام موسى بن جعفر. اخذت مشهد الجسر. مشهد الجسر. يعني انا بعدين انا كثير من الشعراء قالوا لي سيدنا انت دخلت دخول مخالف يعني للمألوف. شلون؟ انت راسا دخلت عاده الميت يا شيعه. لما راسا دخلت بشهاده الامام وبعدين رجعت الى الحديث عن وضعيه الامام. بس هو هذا الفن. نعم. القصيده هذه طبعا انا كلش احبها يعني متعنصر الها. الله يخليك. هذه القصيده بها هذا النداء اللي هو يجرح القلب، انه هذا الغريب منين؟ انت تقول انا مو جريء، شلون مو جريء؟ هي اكبر جرأة. هذا الغريب منين؟ هذا النداء. انا بنيت على نداء من نادوا على الجسر. نعم هذا امام لمن هذه الجنازه؟ لمن هذا الغريب الملقى على جسر الرصافه؟ فكان النداء انا اخذت النداء الناعي الذي نادى عن الامام، اخذته وبنيت عليه هذا الغريب منين بلهجتنا العاميه. هي صارت موازيه لحسين الضمايرنا فيما يخص الامام الكاظم. يعني عندما ياتي ايام رجب لا تسمع الا هذا الغريب منين في الشوارع والناس. هذا لطف من عندكم ومن الجمهور الكريم. ولا قصيده يا حسين وضمائرنا ايضا قصيده تاريخيه بها سرد تاريخ رائع، فيها تحدي، ولذلك تخلدت